مرحبا صف تاني حبايبي الحلوين. اليوم حابة أشرح لكم درس الصوت الرفيع والصوت الغليظ. في البداية أود أن أسألكم ما الفرق بين صوت الرجل وصوت المرأة؟ المرأة عندما تقول مرحبا مرحبا، الرجل وبابا عندما يقول مرحبا مرحبا مرحبا. هل هناك فرق؟ نعم، هناك فرق بين صوت ماما وصوت بابا. لحتى نميز الصوت الرفيع عن الصوت الغليظ يا صفتاني، أريد أن أعمل تجربة معكم، وقد حضرت هذه الكرتونة ومطاطتان، مطاطة رفيعة ومطاطة غليظة. الآن انظر معي واستمع إلى الصوت جيدا. ماذا تلاحظ؟ إذن نلاحظ بأن المطاطة الغليظة صوتها أسمك من المطاطة الرفيعة. الآن نعبئ الجدول من خلال ملاحظتنا لما تم سماعه. المطاطة السميكة سوف أضع إشارة صح عند الصوت الغليظ، والأقل سمكا سوف يكون صوتها رفيع. الآن ننتقل إلى لنتعلم معا. بعض الأصوات رفيع كصوت المرأة وبعضها غليظ كصوت الرجل. هناك أمامك في صفحة 43 جدول يطلب منك تصنيف الأصوات الموضوعة هنا إلى صوت رفيع وصوت غليظ. صوت الطبل غليظ، وصوت البقرة غليظ، وصوت الأسد أحسنت أيضا غليظ، وصوت العصفور بالطبع إنه صوت رفيع. صوت الضفدع غليظ، وصوت القطة رفيع. إذن الأصوات الرفيعة صوت القطة وصوت العصفور، وباقي الأصوات تعتبر أصوات غليظة. إذن يا تاني، أريد أن أراجع بعد مع معلوماتكم السابقة بأن يسمى صوت الأسد زئير، ويسمى صوت العصفور زقزقة العصافير، ويسمى صوت القطة مواء القطة. نأتي لحل نتعلم معا. إذا قمنا بشد المطاطة أكثر وأكثر في النشاط السابق، فهل يتغير الصوت الصادر عنها؟ نعم، سوف يتغير ويصبح أكثر غلظة. أراجع معكم بعد انتهاء من هذا الدرس، وسوف أراجع معكم بعض المعلومات السابقة في درس وحدة الصوت، بأن يصدر الصوت عن اهتزاز الجسم، ومعنى كلمة اهتزاز هي حركة الجسم ذهابا وإيابا، وأن الصوت ينتقل عبر المواد الصلبة والسائلة والغازية. وشكرا لكم، أتمنى لكم الاستفادة.